الملف اللي شاغل بال المغاربة هاد الايام هو الملف ديال ايوب بوعدي، جوهره ليل الفرنسي. علاش هاد الملف كيتاجل؟ وعلاش وهبي والقجع كيتعاملوا مع هاد الملف هذا بالرزانه والهدوء؟ واش كاين فعلا ضغط من فرنسا؟ ايوب بوعدي ماشي اي لاعب، وانما لاعب موهوب والعالم كله كيراقبه. بوعدي كيعيش ما بين مطرقه النادي ديالو اللي باغي يستافد منه لاقصى حد، والرغبة ديالو في تمثيل المنتخب الوطني المغربي. الجامعة الملكية لكرة القدم ما بقاش كتخدم بالضغط الشعبوي، وفوزي القجاع كيخدم بذكاء المؤسسات. الرسالة وصلت لايوب بوعدي، المنتخب المغربي محتاج ليه، ولكن خاصو يجي بنيه صادقة. كاين كلام كيقول باللي ايوب بوعدي كيتسنى غير الوقت المناسب باش يخرج من جلباب الضغط الفرنسي ويعلنها رسميا. التأجيل ماشي ضعف، وإنما هو ترتيب لضربة معلم اللي غتكون هي الأقوى في ميركاتو الشباب. التوني ديال المغرب غالي، وأيوب بوعدي كيعرف هادشي هذا. والسؤال اللي كنسألوه هو واش غنشوفوه في المعسكر الجاي؟ عطيونا الآراء ديالكم في التعاليق، وإلى اللقاء في فيديو قادم.